اللي كتخدم معاهم بنادم باش يخلصوش، فهمتوني؟ هادشي طرا لي انايا وشحال من مره. علاش هاد ال plan زويون وعلاش هاد ال plan مزيان؟ First of all، باش ان environment ديال هادشي ديال ال server and service industry، especially في المغرب بعدا، شو خصها تنقى، خصها تنقى بزاف ديال الناس اللي ما تيحترموش الخدمة ديال داك ال provider ولا داك ال service provider. المشكل كتعطيه ال quality، كتعطيه ال results وما تيخلصكش. راه مشيت ليا الملايين في هاد البلانات هادو مع lot of people. انا جاتني الفكرة غير على واحد الفيديو كنت شفتو ديال واحد خونا تيقول الشركة ديال الديليفري علاش ما تديريش دوك النماري ديال ال COD اللي ما كيجاوبوش وكيديروا ال retour، علاش ما ديرهمش في واحد ال list سميتها ال blacklist numbers؟ So حنا فكرت علاش ما نديروش نفس ال plan لل service provider. شي شركه، شي واحد كيشري شي service، كيمشي عند شي freelancer، كيمشي عند شي agency، كياخذ عندها service باش يخلصها، تي ghost يها ولا شي غبر، تيقول لها تسناي كذا كذا. حنا نديروا واحد ال list ولا واحد website فين يقدر اي freelancer، اي شركه، اي agency غادي تجي تحط نتايا داك خونا ولا داك ال company ولا ديك client اللي عندك ما خلصكش، تحطو تما بال details ديالو، تشوو كيما نقولوا، فهمتي؟ باش انه يجمع راسو، فهمتوا؟